لا. كاين فيها 400 ريال. دوك الشيء على ناصر. دخلنا هادشي اللي جبت من السوق. هانتوما الدلاح، جبت معايا البطيخ مطيشه، داكشي راه ندوق منه ماشي كلشي ليا. نشعل الضو، كندوق انا، كنجيب الكثرة وكنعطي هنا. هادي الروز والحلوه ديال السوق حيت شتت ليا، خصني نديرو بوحدو. ندير حلوة ديال الدراري هنا، الشكلاط وداكشي. كان جاني هادشي cadeau، نشاركو معكم من بعد. هذا الدجاج، جبت معايا الدجاج، جبت معايا ال dessert غايبي. ها انتم اخواتاتي شنو جبت معايا من السوق. جبت معايا العنب الكحل، جبت معايا الموسكا، معايا الشهديه، الزيتون مخلط هكا الكحل والمشرمل. خديت هاد جوج كيسان، ما انا déjà واخده هادو، ها هما شوم، واخده هذاك الشكل وانا نزيد هاد الشكل هذا، واخده هذاك، خديت هذا. هذا ديال الدراري نديرو لهم يبرد، خديناه. خديت مطيشه، خديت هنا 4 ديال الدجاجات، هذا نغسلهم دابا حيت تغدينا في الزنقه، ما قدنيش الوقت. هذا كانوا جاوني cadeau، ما نشاركشكم كاع معاكم. كيعجبني ديال ال fraise. هنا كاين الروز والحلوه ديال السوق حيت شتت ليا الروز ما بغيتش نحل. هانتوما وهنا الدلاح، جبت معايا الدلاح السويهله ولا الكروسه باقا بالخضره. غنوريكم عاوتاني شنو خديت. déjà انا عندي هادو زوينين، هاد les glaces هادو. خديت هذا ديال ال nougat وهذا ديال الاناناس. déjà انا عندي منهم، غادي نديرهم ان شاء الله باذن الله. خديت هاد جوج حكاك ديال الطون هكا على قبل دابا شلاضه ولا قبل كنا غنمشيو للبحر. هادشي الصراحة اللي خديت، خديت الزيت وخديت مطيشه، خديت هاد اتاي شكراتو ليا صاحبتي، قلت انا نجربو. خديت paquet وحده papier hygiénique حاشاكم، كنينيكس. خديت واحد جوج هادي سوليس، بحال سوليس هاد la marque هادي هي هاديك. خديت الالومنيوم غنحتاجوه غدا ان شاء الله باذن الله للغدا. خديت اختي sauce soja، كتعجبني اختي في المشوي، في الشوا كتعجبني بزاف. وخديت الجمر، كيعجبني البخور وصافي. هنا خديت les produits ديال الطواليت، بحال هذا ديال الطواليت. خديت شنو هو جافيل، ما هزينا جافيل، ما زيدش جافيل سيتو. خديت هذا غنصب به غدا الملاحف. هذا على قبل الكوزينة، قبل الكوزينة ولا قبل الحيوط وال cuisine. وخديت هذا ديال اليدين ديال الطواليت جوج منه. وخديت هاد اوني، جوج اوني. هادشي اللي خديت اختي.